Salam alaikum, alors هذا تتم la vidéo précédente اللي كنا صوبنا فيها le formulaire ديال la création ديال un nouveau post وفي هذه la vidéo غادي نديرو le traitement ديال هذا le formulaire la validation et la persistance. donc نمشيو لو كود ديالنا. اول حاجه لا ميثود اللي غادي لا persistance اللي كاينه وسط البوست كونترولر هي لا ميثود store. درنا l'importation de request باش نقدروا récupérer les données, response باش نديرو la réponse, session باش نديرو في la session et l'autre pour récupérer l'utilisateur courant ou l'utilisateur connecté. Alors نمشيو login controller, le même code اللي كنا درنا ديال la validation et aussi ديال la persistance. donc غادي ناخذ هذا الكود tout entier CTRL C ونحاول نستعملوه هنايا au niveau ديال لو ستور ديال لو بوست. دونك راكم ديجا فاهمين شنو هو هذا الكود راه شرحناه. لي شون اللي عندنا كاين title, le deuxième champ هو content, le troisième اللي هو slack. بون ما غاديش نفاليدي لانه مثلا كاينش في الفورمولير. اللي كاين في الفورمولير هو title والcontent وكاين عندي tag. دونك tag تا هو خصو يكون obligatoire, donc require virgule enregistré. غادي نفاليدي ومن بعد لا فاليداسيون فيريفيي واش ما كاينش ليغور. سي لا كاين ليغور alors غادي نريتورني ليغور vers لو فورمولير منين جيت في الباك. سينو غادي نريكوبيريو title ونريكوبيريو tag ونريكوبيري الكونتنت. alors تنويه ان هاد الكونتنت في الاول كنا تنديرو بادي. alors هنا درت كونتنت وحتى في لاباز درت كونتنت مي في الفورمولير كان درت بادي. alors سوا تبدلها هنايا سوا تريكوبيريها ببادي وتافيكتيها الكونتنت تيبقى عندك لو شوا. مي باش يكون عندنا داكشي كله سيميلير غادي نحيد هاد بادي ونعوضوها بكونتنت. جو سيليكسيون فيما كاين عندي بادي هنايا في الفورمولير غادي نعوضها بكونتنت. سي بون. دونك دابا نرجعو لا ميثود ديالنا هي هادي. نريكوبيريو التاغ والكونتنت من بعد ما غنريكوبيريهم غادي ندير لا بيرسيستونس. باش نديرو لا بيرسيستونس غير خصنا لو موديل بوست. لو موديل بوست بوتيتر غادي نوتيليزيه في بليزيور ميثود في هاد الكونترولور. الا كانت هاد لو كا من الاحسن انك دير ليه لامبورطاسيون او. غادير مثلا const post use et le chemin. Le chemin هو app slash models slash post. وما نساوش نامبورتيو aussi le système de validation validate all. enregistrer ونرجعوا لهاد لا بارتي هادي باش نقدروا نديروا لا persistance. donc on va instancier un objet نسميو مثلا post من لو موديل اللي عندنا ليه l'importation اللي هو post. et après غنستعملوا دابا لو موديل utiliser la méthode fill اللي غادي ندوز ليها لي زيليمون اللي بغيت نبيرسيستي. alors بغيت نبيرسيستي title ونبيرسيستي البادي اللي هو الكونتنت والتاج. خصنا ضروري بيناتهم لي فيرغول فيرغول. وبالنسبه للسلاك سلاك بور لو مومون غادي نافيكتي ليه لو كونتوني اللي كاين في title. nice. et après qu'est-ce qu'on va faire? on va persister l'objet ديالنا post via la méthode save. راكم عارفين بان la méthode save il retourne une promesse. donc خصنا هنايا await. puisque عندنا await ضروري خاص la méthode ديكلاريها sync. very good. الا مشينا ل create.age غادي تلقاو هنايا في لاكسيون ديال الفورمولير دايرين route post to store وتاكدوا انكم درتو CSRF field. enregistrer ونرجعو encore une fois refresh نشوفوا لا باز دو دوني نورمالمون باقا ما فيها حتى شي حاجه. نرجع ونديرو دابا لا persistance. بون هنايا خليتها ايميل. الوغ فين كاينه هنا. دونك ندير هنايا title enregistrer tag and the body. نقدر نعاودها content من الاحسن. يلا دابا نديرو واحد الريفريش ونديرو لا persistance ديال لو tag bug content new content for this post. there add post email valid in the title. alors علاش شنو هو المشكل؟ ديكلاريناه يكون ايميل. بون
normalement title ماشي email. Alors encore une fois نعطيو n'importe quoi, tag, je prends n'importe quoi, je mets n'importe quoi في content, new post نتيجي insert into content created as like tag in a field list. Oui, effectivement حنا تنصيفطوه بتاج ولاني ملي تنستقبلو مخصيش نستقبلو بتاج لانه ما عنديش ان شون سميتو تاج في لا تابل بوست. عندنا تاج اندرسكور اي دي هو اللي غادي نافيكتي ليه تاج، وحتى ليوتيليزاتور دونك عندنا يوزر اندرسكور اي دي خصني نافيكتي ليه الاي دي ديال لا بيرسون كونيكتي. alors باش نريكوبيري الاي دي ديال لا بيرسون كونيكتي تنيوتيليزي هاد لا فاريابل ولا هاد لوبجي اوت. دونك il suffit ندير هنايا اوت دوت نريكوبيري اليوزر وفي اليوزر راه عندنا الاي دي ونديرو فيرغول انغوجيستري ودابا نمشيو نتيستيو هادشي اللي درنا. encore une fois ناخدو شي تاج new features new post add voilà. دونك هاو دارو ديريكسيون فيغ لا باج هوم ونمشيو نتاكدو دابا في لاباز دو دوني نديرو واحد الريفريش. فوالا دونك تايتل سلاك كونتنت والتاج اي دي اللي هو درنا نيو فيوتشر نمشيو نتاكدو ايفيكتيفمون هو عنده الاي دي 2 واليوزر اللي كان كونيكتي هو محمد ابراهيم ولا ابراهيم ديف والكريتد ات اند ابديتد ات. ابليكيو الشباب هادشي. يا لا بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.